متواجد هناك مع بعثه النادي الاهلي، وطلعنا على الجديد اليوم. عادل كريم الناقد الرياضي بجريده الصباح، مساء الخير. مساء الخير يا استاذ محمد، ومساء الخير لكل المشاهدين. قول لي ايه الجديد عندك النهارده يا عادل؟ هو النهارده النادي الاهلي اتدرب، كان تدريب يعتبر خفيف الى حد كبير بالنسبه للاعيبه اللي شاركوا في المباراه. كان الساعه 6 في ملعب اسمه ميسو ستاديوم. اللاعيبه اللي شاركت في المباراه كان تدريب عباره عن فك عضلات، بقيه اللاعبين عملوا تدريب كامل وتقسيمه. بعد كده طبعا الفريق رجع للفندق، كابتن حسام بدري القى عليهم محاضره قبل النوم. بكره ان شاء الله كابتن محمود الخطيب عامل لقاء مع الصحفيين الساعه 1 بتوقيت اليابان عندنا هنا. نعم. لقاء كده ودي يعني عشان خاطر يشوف البعثه الاعلاميه، واذا كان في اي جديد هيتكلموا فيه معاه. بعديها هيبقى في مؤتمر صحفي الكابتن حسام البدري في فندق في احد الفنادق عن اللي هو المؤتمر الصحفي الخاص بمباراه كورنثيانز. وبعديها هيتدرب الفريق في ملعب ميسو ستاديوم برضو. على هنا القاعده بتاعت البطوله ان الفريق بيتدرب على الملعب اللي هيلعب عليه مره واحده بس. نعم. النادي الاهلي اتدرب فعلا على ملعب تويوتا قبل المباراه الاولانيه. بكره فريق كورنثيانز هو اللي هيتدرب على ملعب تويوتا، الاهلي هيتدرب في ملعب ميسو ستاديوم اللي هو اتدرب فيه النهارده. هو ملعب جميل جدا يعني، بس هو التدريب النهارده كان في وسط الامطار، بس يعني اللعيبه الحمد لله كيفت على الجو وخلاص اتعودت عليه كده. اوعى تكون بتغرق معاهم يا عادل انت كمان. والله حضرتك امبارح كان ثلج يعني، كان امبارح راجعين بالليل كان حاجه يمكن اول مره تشوفها بقى، ماشيين في وسط الثلج في الشارع. بس يعني اجواء ظريفه الحمد لله، والحقيقه يعني الناس هنا جمال جدا وبيعاملونا بطريقه كويسه جدا وفرحانين جدا بوجود النادي الاهلي. مش عايز اقول لحضرتك يعني اصبح الاهلي بقى ليه شعبيه هنا، يمكن لان رابع مره يجي واصبح ليه شعبيه كبيره وناس كتير بيلعبوا. خد بالك الاهلي عنده اقدميه دلوقتي بين الانديه كلها المشاركه في كاس العالم. بالظبط. انا قلت لحضرتك امبارح ان هو كان دي كانت ثامن مباراه ليه، ومباراه كورنثيانز هتبقى التاسعه، بيحقق ارقام يعني ما فيش حد تاني عملها. الحاجه الثانيه يمكن النهارده ان الجمهور البرازيلي بيتوافد بطريقه غريبه جدا يعني. النهارده فوجئنا فندق الاقامه عندنا الصبح تحول الى مقر برازيلي، مستعمره برازيليه. وسالت احد الاعلاميين الحقيقه البرازيليين كانوا متواجدين في التمرين بيغطوا التمرين. قال لي ان في 117 اعلامي وصلوا بالفعل لغايه دلوقتي، وفي 5000 مشجع، وبكره في حوالي 8 رحلات في 15000 مشجع هيوصلوا. متوقع كمان يوصلوا 20000 مشجع في المباراه من جمهور الفريق كورنثيانز. طب قول لي، هو المدرب بتاعهم فعلا قال ان هو الاهلي بالنسبه له مجهول، وان هو كان فاكر ان الترجي اللي كسب وذاكر الترجي كويس قوي، وبعدين فوجئ ان الاهلي هو البطل في افريقيا؟ ولا ده تصريح حلمنتيشي؟ لا بالعكس، التصريحات دي احنا ما سمعناهاش خالص. انا بالعكس، هو المدرب بعد المباراه الاولانيه في حاجه بتتعمل اسمها مؤتمر الصحفي للاستقبال او الريسبشن بريس كونفرنس، قال فيه ان هو يعني معجب جدا بمستوى الاهلي، وقال انه عارف ان الاهلي ما بيلعبش بطوله محليه، عشان كده هو فوجئ ان الاهلي يعني بيوصل لغايه المرحله دي. فبالعكس يعني هو ما قالش كده، بالعكس الراجل بيشيد جدا انا قلت كده والله، يبقى راجل اهبل اللي قال هذا الكلام. لا بالظبط، لا ما حصلش خالص على التصريح ده. تمام. عادل انا بشكرك شكرا جزيلا، ونتواصل معك ان شاء الله مرات اخرى. شكرا جزيلا. خلينا نروح بسرعه على نادي الزمالك. كابتن اسامه نبيه في تصريح لينا قال ان خلاص تقرر عقد اجتماع مع اللاعبين لاقناعهم